السلام عليكم متتبعين ديالي، نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. هذا الفيديو اليوم جديد مباشرة من هميزات وعروض بيم. كيف العادة غادي نشاركوا العروض القديمة وحتى الجديدة ان شاء الله. فضلا منكم وليس امرا اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد بحول الله ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا ال couvre-lit ات ديال 120 درهم راه باقيين البنات، راه باقيين disponibles. وهنا les thermos راهم كاينين البنات حتى هما، بقى غير الابيض البنات. كيف ما تتشوفوا معايا صراحة المنظر او الشكل ديالهم رائع كيف كتشوفوا، حتى ال qualité ديالهم زوينة البنات. les supérettes باقيين البنات disponibles كيف كتشوفوا معايا. كيف ما كنقول لكم راني كنشارك معكم غير العروض القديمة، اما هاد الشيء راه الاثمنه ديالهم كاملة راني حاطاهم لكم في الفيديوهات اللي قبل. رانا غير كنشارك معكم هاد الفيديو منين تنحطو، راه منين ما تتلقاوش فيه الاثمنه يعني غير كنشارك معكم، نعاود نشارك معكم بيمات اللي تيكونوا باقيين فيهم les articles. اما لا بغيتو الاثمنه راه غتلقاوهم في الفيديوهات اللي قبل. يعني ديما كنلقى هذا التساؤل ديال ما كتحطيش الاثمنه، لا كاينين الفيديوهات منين كينزل العروض جديدة كنحطوا فيهم الاثمنه. اما اللي كنبغيو نبداو نبارطاجيو معكم غير بيمات اللي باقيين فيهم les stocks هما ما تنحطوش فيهم الاثمنه. نتمنى يا ربي كلشي هادشي يكون مفهوم وواضح. وكنشكركم على التعاليق ديالكم، كنشكركم على المتابعة ديالكم، كنشكركم على الدعم ديالكم، وحتى التعاليق ديالكم تحترم والله. ولكن راه ديما تنقولها في بداية la vidéo، تنقول العروض ملي كتكون جديدة راه كنحطوا الاثمنه ديالهم. ملي كنعاود نحط فيديو على نفس العروض راه غير ملي كنمشي شي بيم كنلقى باقي فيه stock والعروض بزاف كنبغي نشاركو معكم. نتمنى يا ربي ما تقلقوش مني ودعموا اختكم، بارك الله فيكم. وشكرا لكم على ال support ديالكم، شكرا على التعاليق ديالكم، شكرا بزاف على اي حاجة درتوها معايا. حتى هذيك like راه كنشكركم عليها وكنقول لكم جزاكم الله خير. كيف كتشوفوا معايا البنات هاد البلاصة هادي راه لقيت فيها الترموسات الكحلين بحال دوك الشبيكات، لقيت غير البيضين. هنا هاد المقيلات البنات باقيين disponibles، وهادوك les rangements ديال هاد البلاستيك ديال هادو راهما كاينين البنات باقيين disponibles. السيكان البنات disponibles كيف كتشوفوا معايا. حتى هاد البريريد اللي دار ضجه وعجب بزاف ديال الناس وخداوهم الناس ودايرين لهم ستوريات، ها هما باقين. حتى الكويسات بوحدهم راه كاينين البنات، ها هما ب 79 درهم. والكويسات حتى هما بالطاس ديالهم كيف كتشوفوا بالخشب حتى هما 49 درهم. وهذا الصحن هذا اللي pack ديال لون واحد فيه الجميع ديال الالوان راه disponible. وكاين البنات هاد الشبيكات البنات باقين ديال الخبز كي كتشوفوا معايا. هاد القريعات هادو مزويونين ديال العطريه اولا ديال اي حاجة، كاين فيها الصغيرة وفيها الكبار. هادو ب 14 درهم، وهادو كيبقاو ب 9 ديال الدراهم. وهاد les bols هادو حتى هما كيبقاو ب 29 درهم. كيف كتشوفوا معايا ال sac ديال la salle البنات، صراحة اللوين ديالو والحجم ديالو كبير كيبقى ب 119 درهم. هاد الفرفاره اللي باقي مهتم بها راه كاينه البنات disponible. هنا هاد الغلاي حتى هو كاين، هاد المصباح، قريعه ديال الزجاج هما كاينين البنات كيف كتشوفوا معايا. حتى هاد المبخره معطر حتى هي كاينه disponible البنات. هنا تتشوفوا معايا راه كاينين الاثمنه على كل حاجة كيف ما تتشوفوا معايا في la vidéo. هنا الادوات المدرسية راه باقا البنات disponible، اي حاجة راها كاينه وعليها الثمن ديالها. هادو التفاصيل كبار 9 دراهم. حتى les jouets البنات اللي باغي شي les jouets الوليدات ديال التنمية ديال العقل راه كاينين ما شاء الله كيف ما تتشوفوا معايا. هادو راه دايرين 99 درهم. هنا les jouets ديال الوليدات، هنا بين مخلطين les jouets العاب كلشي. هنا كنشوفوا كبسولات ديال القهوة كتبقى ب 18 درهم. هنا رقائق الذرة كتبقى ب 29 درهم و90 فرانك. هنا بسكويت الوليدات 19 درهم و90 فرانك. هنا خلطه ديال فتاة الخبز يعني la chapelure. هنا كبسولات القهوة حتى هي كتبقى ب 44 درهم. هنا كسكس كيبقى ب 14 درهم و50. مربى 10 درهم و90 فرانك. هنا مجموعة ديال اتاي 22 كاينين pack فيهم جوج. هنا فاصوليا مرقده 9 درهم و90. هنا العدس حتى هو ب 8 درهم و90. هنا شرائح الدجاج ب 26. هنا pack ديال منظف 15 درهم و90 فرانك. هنا اوني pack ديال الاواني وسميتو. هنا ميو الملابس. هنا مارغرين ب 20 درهم و90 فرانك. ياغورت للشرب 3 درهم و50 فرانك. هنا بسكويت هنا مقرمش مالح ب 9 دراهم و90 فرانك. هنا حليب بالشوكولاته ب 6 دراهم و90. وهنا كذلك حليب بنكهه كيبقى بالثمن. الزبدة طرية كتبقى 22 و90 فرانك. هنا فوطه صحية ب 13 درهم و90 فرانك. كيف ما تشوفوا معايا العروض كاملة ديال 23 سبتمبر نهار 3 ان شاء الله. هنا الفوطات الصحية كتبقى ب7 دراهم و90 فرانك. هنا الفوطه الصحية هذوك ديال اليومي هذه كنستعملوها، راكم عارفين. هنا البسكويت ب 16 درهم و90 فرانك. هنا صابون سائل 11 درهم و90 فرانك. هذا معطر ديال الحمامات 14 درهم و90 فرانك. البنات صراحة الروائح ديالو فيه رائعة، واللي بغى يديرو في الحمام، بغى يديرو في ال chambre ديالو، فيما بغيتو ديرو. هادو les poubelles بالنكهات بالروائح، ريحتهم زوينة. هنا ورق الطهي كيبقى 13 درهم. جبنه La Vache qui rit 19 درهم و20 فرانك. هنا هذا جبلي les enfants كتبقى ب 29. هنا شرائح ديال الجبن 11 درهم و90 فرانك. كيف ما تشوفوا معايا هنا مقرمشات ب2 درهم و50. هنا مقرمشات مملحات ب 12 درهم و90 فرانك. هذا بسكويت ب 14 درهم. هنا الحليب ال pack ديالو 52 فيه 6 الباكيات. هنا بسكويت 19 درهم و90 فرانك. العسل ب 29 و90 فرانك. هنا pack ديال madeleines 3 ب 23 درهم و90 فرانك. هنا بسكويت مالح ب 19 درهم و90 فرانك. كذلك مثال بسكويت ب 14 درهم و90 فرانك. هنا الشوكولاتة ديال ميلكا. هنا وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى يا ربي ينال اعجابكم.